يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الغاشية: فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة. يصف الله سبحانه وتعالى الجنة التي يدخلها أصحاب الوجوه الناعمة، وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية. فيها عين ذكرها المولى عز وجل بالتنوين، عين، والتنوين للتكثير للكثرة، أي فيها عيون كثيرة. الجنة فيها عين، لم يقل فيها العين المعرفين، فيها عين، تذكير، تنوين يعني الكثرة. فيها عيون كثيرة تجري مياهها على الدوام لا تتوقف حيث شاء صاحبها. هذه العيون من الينابيع في الجنة لا تتوقف مياهها على الدوام حيث شاء صاحبها. وهي العين أو العيون في الجنة مياه. هذه العيون أشد بياضا من اللبن، وأحلى من العسل، وأبرد من الثلج. اللهم أطعمنا يا رب، اللهم أكرمنا، الله يجعلنا جميعا من أهل النعيم. أبرد من الثلج، من شرب منها لا يظمأ أبدا. من شرب من عين الجنة، من ماء الجنة، لا يظمأ أبدا. وتذهب من القلب هذه الماء التي يشربها أهل الجنة، تذهب من القلب الغل والحقد والحسد والعداوة والبغضاء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم وهو يصف أنهار الجنة: لعلكم تظنون أن أنهار الجنة أخدود في الأرض. النبي عم بيقول لنا إن شاء الله مفكرين أنه أنهار الجنة مثل أنهار الدنيا. أنهار الدنيا خنادق، أخدود في الأرض. لعلكم تظنون أن أنهار الجنة أخدود في الأرض. لا والله، إنها لسائحة على وجه الأرض. النهر ماشي على وجه الأرض بدون ما يكون محفور. الله أكبر. مين اللي عم بيمسك المي من الحفتين؟ كيف النهر ماشي مرتفع ما عم بيهبط؟ مين اللي ماسكه على اليمين وعلى اليسار؟ إنها لسائحة على وجه الأرض، إحدى حافتيها اللؤلؤ والأخرى الياقوت، وطينها المسك. طين الأنهار تراب، وطينها المسك الأذفر، يعني المسك الأصلي 100% مسك خالص. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. فيها سرر مرفوعة، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة. سرر الجنة مرفوعة مرتفعة. وهذا أيضا من توجيه القرآن، أن ينام الإنسان على سرير مرتفع.
ما ينام على منخفض يرتفع عن الأرض. وهذا نصيحة علمية صحية طب، حيث أن الإنسان يستنشق الأكسجين ويعطي غاز الفحم CO2، يطلع غاز الفحم، والأكسجين خفيف يرتفع، بينما غاز الفحم ثقيل يهبط للأسفل. فعند النوم يجب أن يرتفع النائم حتى يستنشق، لأجل أن يكون استنشاقه أكسجينا خالصا لا سموم فيه، لأن غاز الفحم سم. وجب الارتفاع في النوم عن الأرض. صدق الله العظيم سبحانه وتعالى. فيها سرر مرفوعة. فإذا هذه الآية نأخذ منها الفائدة الصحية. تبارك الله. وسرر الجنة مرتفعة ارتفاعا شاهقا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سرر الجنة مرتفعة ارتفاعا شاهقا، إذا جلس عليها ولي الله من أهل الجنة اكتشف برؤيته جميع ما هيأ الله له من النعم والنعيم. إذا جلس عليها يكشف كل شيء. قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: وفرش مرفوعة، سورة الواقعة هيك. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود، في سدر مخضود، وطلح منضود، وظل ممدود، وماء مسكوب، وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة، وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء. قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: وفرش مرفوعة، فقال: ارتفاعها كما بين السماء والأرض.